الميكرومتر ويتكون من نصف حلقة تمثل الجزء الثابت، ثم هذا القلم يتصل بالجزء المتحرك. فبعملية التدوير هذه نلاحظ أن المسافة تزداد. ولاستخدام الميكرومتر ندور بواسطة هذه الجزء فقط، مو من هنا، من هذا المكان. طيب، كيف نتعامل مع الميكرومتر؟ الميكرومتر قياس دقيق جدا. مثلا لو أردت قياس قطر سلك، أضع السلك أمام الميكرومتر، ثم أحرك من هذا المكان حتى أسمع الصوت. سامعين الصوت؟ الآن انطبق طرفي الميكرومتر على السلك، ممكن أرفعه ممكن أتركه. الآن كيف باخذ القراءات؟ لأخذ القراءات في عندي جزء في الميكرومتر بهذا الشكل، جزء ثابت تدريج ثابت وجزء متحرك. فألاحظ القراءة الآن تعادل من هنا 0.12 ميلي. إذن أقرأ على الجزء الثابت عدد المليمترات، وإذا كان أكثر من النص أضيف نص. فهني ما في أكثر من نص، في عندي 2 ميلي تقريبا. وأما أكتب 2 فاصلة كيف باخذ الأجزاء؟ إذن 2 هذه خديتها منين؟ من الجزء الثابت. هذا الجزء المتحرك آخذ منه الأجزاء، أجزاء الملي. فهني واقف عند 15 على هذا الخط، يدور يمين يسار، لكنه واقف عند 15. أسجل 15. إذن 2.15 وهكذا أي قياس. إذن 2 ميلي و15% من الميلي.